Bonjour tout le monde, bienvenue sur l'économie au lycée. J'espère que vous allez bien. Alors, fin de la vidéo, اختاريت نهضر لكم على l'orientation. بزاف ديال les élèves اللي سولوني على هاد المسألة هادي ديال التوجيه في الليسي واللي كيلقاو مشكل باش يختاروا. سمحت لراسي انني نهضر على هاد لو بوين هذا vu que je suis professeur d'économie et de gestion. Donc du coup غنهضر فقط على l'orientation لهاد الشعبة هادي، ماشي l'orientation en général، ماشي l'orientation لشي شعبة اخر. لاحظتوا انني الناس اللي متبعيني ما قلتش بونجور لي زيكونوميست، دونك جي دي بونجور تو الموند لانني كنهضر مع كاع لي زيليف ديال الليسي. كنهضر دابور مع لي زيليف ديال الترون كومان. هنا فين كيكون لو بروميير شوا، دونك واش غادي يختاروا ايكونومي سيونس ايكونوميك ولا لا. اللي نقدر نقول لكم سي كو الا بغيتو ديروا سيونس ايكونوميك خاص يكون عندكم ان بون نيفو في الفرونسي، داكوغ. توت لي ماتيير ديال لا سبيسياليتي تيتقراو بالفرنسي. في الامتحان يا دي دوكيومون اللي كلهم اون فرونسي، دي تكست، دي ارتيكل دو جورنو. دونك خاص تقدر انك تقرا لو دوكيومون وتفهمو وتفهم سكيليا، دونك فريمون لو سونس جينيرال. في لي ماتيير برينسيبال بحال ليكونومي جينيرال و لورغانيزاسيون كيتطلب منكم في الامتحان تكتبوا اون سانتيز، دونك سي اون سورت دو برودكسيون اكريت، يا اما في ان سوجي ديال ليكونومي جينيرال ولا في ان سوجي ديال لورغانيزاسيون. يعني انك خاصك تكون كابابل تفهم لي دوكيومون وتقدر تجاوب على الاسئله وتشرح الا كاين شي حاجه اللي خاصها تشرح ايتترا. بزاف ديال التلاميذ اللي دازو عندنا اللي كيكونوا زعما كيديروا جهدهم وكيحفظوا وكيخدموا ايتو، ولكن ما كيكونش هادشي كافي باش ينجحوا ولا باش يجيبوا معدلات مزيانه، لانهم كيلقاو عائق كبير ديال الفرنسي. دونك اللي عنده مشاكل في اللغه الفرنسيه الله يخليكم ما يغامرش انه يدخل لهاد الشعبه هادي، داكوغ. لاحظوا حتى في لي فيديو راه كنحاول انني نشرح ونستعمل الدارجه ونبسط، لان عارفه بانه كاين هاد المشكل ديال اللغه الفرنسيه، ولكن راه كاين اساتذه اخرين اللي ما كيترجمش بالعربيه ولا اللي ما كي زعما ما كيبسطش لي شوز للتلاميذ. واهم حاجه بالنسبه لي انا هي الامتحانات، داكوغ. دونك فوالا لو بروميير بوين هو لو فرونسي. لو دوزيام بوين اللي بغي نهضروا عليه حتى هو ناكد عليه هو المات. دونك المات مهم في الشعبه ديالنا، لانه بالنسبه لنا سي جوست ان مويان. دونك خاصك تكون ضابط المات، عقلك خفيف في المات باش تقدر تمشي مثلا مع ليكونومي جينيرال، باش تقدر تلعب بلي فورمول. ملي تحط لك بزاف ديال لي فورمول تعرف تخدم بهادي وتخدم بهادي وتخدم بهادي، داكوغ. ملي مثلا تكون عندك اون فورمول ان بو كومبلكس وفيها السيغما وفيها هذا، تعرف تخرج هذاك الحاجه اللي طالبين منك هما. ماشي تلامذ كيسحب لهم بانه صافي غير غادي نديرو يحفظوا لا فورمول ويجيو يديك لا فورمول يطبقوها ديريكتومون وصافي. هذا هو سكي دوموندي. لا، دونك تكون حافظ لا فورمول اييه، فاهمها بيان سور، ولكن خاصك تعرف تلعب بلي فورمول. يقدروا يطلبوا لك شي حاجه اللي كاينه في وسط لا فورمول داخل شي حاجه. جو سي با، انا مثلا ملي كنقولوا طو دو فارياسيون بي بي 1 موان بي بي 0 سور بي بي 0 فوا 100، خاصك تقدر تخرج مثلا البي بي 1 الا طلبوه منك، ولا تخرج البي بي 0 ولا. دونك ما كافيش انك تحفظ لا فورمول. دونك انا دابا تنأكد على المات واللغه الفرنسيه، جوج ديال الحاجات اللي مهمين بزاف لاي واحد بغى يتوجه لهاد الشعبه. دونك فوالا هذا لو بروميير بوين اللي تيخص الناس ديال ترون كومان. نمشي دابا للناس ديال البروميير اني. دونك هاد الناس هادو سي بون، اختاريتو انكم ديروا ليكونومي، قريتو البروميير اني سيونس ايكونوميك، بديتو تعرفتو على لي ماتيير ايتترا. تجي دابا الدورة الثانية وكيخص الناس يديروا لو شوا، واش نمشي لسيونس ايكونوميك ولا نمشي لجيستيون كونطابل، داكوغ. دونك دو شوا، سيونس ايكونوميك اي جيستيون كونطابل. لو شوا ني با فاسيل، بزاف ديال التلاميذ تيتلفوا ما تعرفوش شنو يديروا اي تو. Mais en tout cas, je vais vous présenter toutes les informations à les deux branches et je vais vous donner mon point de vue personnel
d'accord, qui vient de plusieurs années d'expérience et bien sûr le choix final ou la décision finale كترجع لكم. Alors regardez avec moi ce tableau. Vous avez toutes les informations sur les matières. Alors regardez عندكم هنا les différentes matières ها هما. Donc première année ها هما les coefficients ديال contrôle continu. Bien sûr les matières ديال la spécialité ما كيكونوش في الامتحان في الريجيونال كدوزو غير les matières ديال l'arabe ou le français ou l'éducation islamique ou l'histoire géo. Par contre فاش كتمشيو deuxième année هنا كيكون le choix كيما قلت لكم. Est-ce que vous allez choisir sciences de gestion et comptabilité اللي تنسميوها حنا GC ولا sciences économiques tout simplement. Alors شنو اللي غادي يحكم اولا باش نكونوا واضحين بان هاد لي دو برانش ما عندهم حتى تأثير على après le bac tu choisis ce que tu veux. دير اللي بغيتي اي مدرسه اي حاجه ما كيقولولكش واش انت سيونس ايكونوميك ولا انت جيستيون كونطابل كتقراو كلكم بحال راه كاع في السوبيريور كاين اللي ما كيكونوش دايرين ايكونومي وكيدخلوا يقراو معاكم سوا في لو سي جي سوا في لافاك فين ما مشيتو. دونك باش تعرفوا بانه راه ما كاينش شي فرق بالنسبه للسوبيريور ما بين لي دو برانش. داكوغ الوغ نمشيو دابا للقرايه. Regardez هنايا ملي غادي نكونوا في سيونس دو جيستيون اي كونطابيليتي اللي هي دونك جيستيون كونطابل. لاحظوا الوغ غادي نمشي سورتو انا المواد ديال الامتحان دونك المواد ديال لا سبيسياليتي. كاين المات هانتوما معامل 4 في لي دو برانش. دونك هنا المات الي امبورطون سي اون ماتيير امبورطونت كوفيسيون 4. داكشي علاش وصيتكم انا بزاف على المات. الوغ ماشي المات اللي غادي زعما يدير لنا فرق في لا ديسيزيون. نمشيو نشوفوا لا كونطابيليتي اي لي ماتيماتيك فينانسيير. الا كنا جيستيون كونطابل كيكون عندنا المعامل ديال الكونطابيليتي 6 والا كنا سيونس ايكونوميك كيكون المعامل 4. دونك معامل اقل. علاش؟ لان جيستيون كونطابل لا ماتيير برينسيبال ديالها هي لا كونطابيليتي. الوغ نمشيو نشوفوا ليكونومي جينيرال. L'économie générale, c'est une matière très très importante. لاحظوا ديما المعامل ديالها 6 في البروميير اني. دونك اكبر معامل في البروميير اني هو l'économie générale معامل 6 vu l'importance de la matière. وشحال كتعلمنا هاد لا ماتيير ديال l'analyse وديال لي باز ديال l'économie en général. ولكن فاش كنمشيو للدوزيام اني الا كنا جيستيون كونطابل معامل غير 3. الا كنا سيونس ايكونوميك تيولي المعامل ديالها 6. Alors لاحظوا أنا قلت c'est une matière très très importante et c'est une matière très très intéressante. المشكلة c'est que هاد la matière vu la quantité ديال الدروس اللي فيها وداكشي راها كتجي صعيبة على التلاميذ. داكوغ دونك مثلا هنا ملي غنمشيو لسيونس ايكو le programme il est trop long. داكوغ il est chargé. الامتحان حتى هو طويل تيمشي حتى دي فوا 12 باج في الامتحان مع هذا لا كيسيون دو سانتيز. واخا كتكون 3 سوايع في الامتحان راه ما كتكفاش تلامد سكيفي. انا كنسميها لا ماتيير انغرات لان كتخدم كنخدموا بزاف مع التلامذ والتلامذ كيخدموا بزاف وغير دي زيكسيبسيون داكوغ اللي كيجيبوا نقط طالعه بزاف في هذه الماده. يعني كتخدم بزاف والماده ما كتعطيكش بزاف ديال النقط. الوغ ملي كنكونوا كنصحوا الناسيونال بيرسونيلمون قليل فين كنلقى شي واحد اللي جايب اكثر من المعدل وقليل قليل قليل بزاف فين كنلقى شي واحد اللي جايب نقطه مزيانه. ما كاين غير 4 6 8. هذا هو فين كنبقاو ديما دونك زعما كنلقاو اللي كنلقاو في النقاط ولي مايور نوت كتلقى مثلا 12 14 16. وكما قلت لكم فريمون سي فريمون رار فين نلقاو مثلا شي نقطه اللي كتكون إلفي بحال 17 ولا 18 ولا قليل. دابا هنا نهضر على البروغرام سي بريسك لو ميم غير ملي كنكونوا جيستيون كونطابل كاينين دي ديتاي اللي كينقصوا مثلا دي بارتي فيهم بلوس دو كالكول ودي غراف وداكشي كيقدروا يتحيدوا هنا. هادو كيقراوهم هادو ما كيقراوهمش. لا بارتي الاخرى اللي سميتها لو ديفلوبمون هنايا كاينه هنايا ما كايناش. داكوغ شنو اخر دي ديتاي كيما قلت لكم مثلا ملي كنقراو مثلا لو شوماج ولا لانفلاسيون هادو كيقراو لي كوز اي لي كونسيكونس
مع داكشي الاخر، هادو مثلا كيتحيدوا لهم دوك لي كوز و لي كونسيكونس. دونك راه ماشي شي فرق زعما اللي كبير بزاف من حيث لو كونتوني، من حيث المحتوى، ولكن كوميم فرق كبير في المعامل. اللي بغيت نوصل لكم ليدي سي كو غتقراو بريسك لا ميم شوز. هنا غيكونوا غير شي حاجات قلال اللي ناقصين، داكوغ، ولكن آه هنا المعامل ديالها غادي يكون غير 3، سيتادير خفيفه شويه، ما غتقصحكش بزاف في المعدل. الوغ كو هنا المعامل ديالها طالع بزاف. الا ما جبتيش فيها النقطه، لاحظوا هي الوحيده اللي معامل 6، الا ما جبتيش فيها نقطه مزيانه فريمون كتاثر عليك. وزعما دابخي بليزيور اني ديكسبيريونس، تلامد اللي كيعاونهم، تلامد ديال سيونس ايكو اللي كيعاونهم في المعدل ديالهم هو لا كونطابيليتي، الماط حتى هو، ولا عاوتاني شي شويه ديال لورغانيزاسيون الا خدموا فيها. هادو هما اللي كيعاونوهم فريمون في الامتحان. راه ماشي هادي اللي كطلع لهم المعدل. اللي كيعاونهم هما هاد الجوج، سورتو الماط وال والكونطابيليتي والماط، وشويه ديال لورغانيزاسيون الا خدموا فيها. داكوغ، ملي غادي نرجعوا لهنا لعند الناس ديال الجيستيون كونطابل، غادي نلقاو معامل 6 هنا، وغادي نلقاو معامل 6 هنا. دونك ملي غادي نمشيو ليكونومي اورغانيزاسيون ادمينستراتيف دي زونتربريز اللي هي لورغان، غتلقى عاوتاني معامل 6. هنا غتلقى فقط معامل 3. لورغانيزاسيون ماتيير اللي فريمون بيان سور زوينه اي تو، ولكن فيها واحد لو بورسونتاج كبير ديال الحفاظه. هذاك لو بورسونتاج ديال الحفاظه تيعاون انك تقدر تجيب فيها نقطه اكثر. انا ما كنقولش سي اون ماتيير كي فاسيل، ولا راه حتى ماده ما سهله، حتى شعبه ما سهله، حتى شعبه ما زعما بسط من الاخرى، ولا كلشي خاصك تخدم فيه، وكلشي خاصك دير مجهود كبير باش توصل. ولكن كاينين شي حويجات اللي كيديروا لا ديفيرونس. دونك هنا ديجا جوج مواد معامل 6، ماشي هي ماده وحده معامل 6. غادي تلاحظوا من هضرتي بانني انا كنميل للجهه ديال جيستيون كونطابل. علاش؟ لان كنبغي التلميذ يكون عنده بلوس دو شانس انه يجيب المعدل اكثر. للاسف لو سيستيم دابا ما تيدفعناش اننا نقلبوا على الوغ شنو كنفضل انا، ولا انا كنفضل مثلا ليكونومي جينيرال دونك نمشي بوحدها معامل 6. لا، حنا دابا كنقلبوا على معدل اللي يكون طالع في الباك، باش من بعد الباك ما نحصلش، باش من بعد الباك نلقى معدل اللي يديني المدرسه اللي بغيت ولا الحاجه اللي بغيت نديرها ابخي. داكوغ، دونك دوكو كنقلب على بلوس دو شونس. لاحظوا هنا 6 في الكونطا و6 في لورغانيزاسيون. لورغانيزاسيون البروغرام ديالها سي فري il est un peu long، ولكن راه زوين، راه سي ان بروغرام اللي زوين وخفيف وكيرتكز بزاف على الحفاظه. داكوغ، دونك انا بالنسبه ليا اون ريبارتيسيون دو ريسك avoir plus de chance. لاحظ الا جبتي نفس النقطه، مثلا هنا جبتي 16 ولا جبتي 12 ولا شحال ما جبتي، غتضرب مره واحده في 6. الوغ كو هنا الا جبتي هنا مثلا 12 وهنا جبتي 12، بجوج بهم غيتضربوا في 6. دونك غادي تحس فريمون بواحد الفرق في النقطه. هذا اهم حاجه بالنسبه لي انا. الفرق ما بين هاد لي دو برونش هي ان هنا جوج ديال المعاملات 6، داكوغ، جوج المواد معامل 6، وهنا ماده وحده اللي هي خطيره واللي جينيرالمون كتخرج على التلامذ، داكوغ، وحده وبوحدها اللي معامل 6. دونك انا جو بريفير يكون عندي جوج ديال هذا ديال لي ماتيير معامل 6 اللي نلعب على شويه هنا وشويه هنا، زائد عاوتاني هذا المات حتى هو اللي معامل 4، زائد ليكونومي جينيرال حتى هي نخدم فيها معامل 3. وديك الساعه كلشي غادي يكون عندي ان شاء الله مزيان. فوالا دونك هادشي اللي بغيت فريمون ناكد عليه بالنسبه للناس اللي غادي يدوزو من البروميير اني للدوزيام اني. ردوا البال في لو شوا ديالكم. راه لي برونش بحال حنا راه كاريمون لي بروف راه كنطالبوا بانه ما يبقاوش هاد لي دو برونش، التلامذ كلهم يقراو كلشي بحال. وابخي لو باك ديك الساعه عاد كتكون لا سبيسياليتي، وعاد كيكون الاختيار، وعاد كل واحد ديك الساعه فريمون كيختار لو دومين اللي كيعجبو، اللي بغا يمشي فيه في القرايه من بعد. شحال هادي كان هادشي امبورطون، لان شحال هادي كان الناس كانوا كيخدموا بالباك، كيسد الباك ويمشي يقلب على الخدمه. دونك الا كان جيستيون كونطابل راه كيكون بلوتو اورينتي فيغ انه يخدم تو سكي كونطابيليتي تو.
وإلا كان سيونس ايكونوميك راه il cherche في هاد لو دومين هذا. مي اكطويلمون حنا on ne travaille pas avec le bac. حنا كنشدو الباك وكنمشيو نقراو في سوبيريور اوبليغاتوارمون. يعني انه هاد لا ريبارتيسيون بالنسبه لي انا راه غي زايده، كلشي بحال بحال. اي دوكو بيسكو النقطه هي اللي مهمه فو ميو شوازير جيستيون كونتابل. D'accord. Voilà, donc en gros c'est ce que j'avais à dire. Je sais pas si vous avez des questions. Il y a شي point اللي مازال بالنسبة لكم ماشي clair ولا n'hésitez pas de me poser la question في les commentaires. حاجة أخرى اللي نبغي نهضر عليها الناس ديال دوزيام اني باك. دونك الناس ديال دوزيام اني باك دونك حتى هما كيقولوا اشنو غادي يديروا après le bac et tout. Alors pour l'instant ce qui compte هو لو باك. دونك خاصك تفوكاليزا على لو باك ديالك وتقاتل باش تشد الباك. ودابا ملي تجي الدوره الثانيه تيبداو هذاك الشيء ديال لي زيكول وهذا. دونك قلبوا مزيان سولوا الحاجه اللي لقيتوها دفعوا لها اي حاجه. دونك فكروا في كاع لي بوسيبيليتي. فكروا الناس دابا كلشي تيقول لك تلام تيقول لك لو ان سي جي. ما كايناش غير لو ان سي جي. فكر في لو ان سي جي، فكر في ليسكاو، فكر في لو اس تي، فكر في البي تي اس، فكر في لافاك، فكر في السونتر، فكر داكوغ. ودفع لكلشي اي حاجه جات وجالو وقيته ديال باش تدفع ليها دفع. دونك سوا غادي تصيفط، سوا غتمشي لهم، سوا غادي تصيفط سوغ انترنيت، ولا ما تعكزوش دفعوا لكلشي. اون فوا ديك الساعه يقبلوكم ولا يصيفطوا لكم دوزوا الامتحان ولا سيروا عاوتاني دوزوا. وفي الاخر عاد ديك الساعه كيكون لو شوا تقبل، وديك الساعه اختار واش نمشي لهادي ولا نمشي لهادي. داكوغ. الناس اللي عندهم السفل ديال القرايه والجهد وباغيين فريمون يقراو هذا انا راه كنشجع بزاف على لافاك. داكوغ. دونك لافاك زوينه، تاخذ ان ديبلوم اللي معترف به بارتو. بصراحه ماشي غير لافاك، راه لي زيتود سوبيريور اون جينيرال لا بلوبار ديال التلام اللي كيشدوا الباك وكيمشيو كيحسوا بالفرق. غير كيبداو يقراو تيسحاب لهم بانه راه بحال الليسي، الاستاذ تيعطيك الدرس، الاستاذ تيدير لك التمارين ايتو. الوغ كو في السوبيريور لا. في السوبيريور خاصك تكون كابابل تحمل المسؤوليه وتمشي تقلب. الاستاذ تيعطيك جوست لو نيسيسير، تيعطيك لو تيتر، كيعطيك كيلكو زيدي، وانت خاصك تمشي دير لا ريشيرش، خاصك تمشي دير لابروفونديسمون، خاصك تقرا تعمل راسك تخدم مزيان. دونك ديروا اللي عليكم وان شاء الله سيدي ربي غادي ييسر لكم في اللي فيها الخير. داكوغ. Donc voilà, en tout, c'est ce que je voulais donc dire fin de la vidéo. Je récapitule. الناس ديال ترو كومان الفرونسي والمات الله يرضي عليكم مهمين بزاف الا بغيتو ديروا ليكونومي. داكوغ. الناس ديال بروميير اني راه كاينه جيستيون كونطابل وكاينه سيونس ايكونوميك، ولكن انا كننصحكم بجيستيون كونطابل لان فيها جوج ديال المعاملات ستة. كتقراو كتر زعما اون تيرم دو كونتوني دو كونتيتي، غتقراو كتر في لا كونطابيليتي، غتقراو كتر في لورغانيزاسيون، غتقراو شويه قل في ليكونومي جينيرال، ولكن هادشي ما عندوش تاثير كبير. داكوغ. و بيان سور عندكم بلوس دو شانس ان المعدل ديالكم يكون اكثر من الا كنتو سيونس ايكونوميك. والناس اللي في دوزيام اني باك الله يعاونكم، الله يسهل عليكم في الامتحان. frappez à toutes les portes وإن شاء الله اللي فيها الخير غادي يسلكم فيها سيدي ربي. يلا merci pour votre attention et à une prochaine vidéo إن شاء الله.